تساقطات مطرية شهدتها عدة مناطق من المملكة. يا رب، الله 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 الله، يا ربي، خيرات ربي ديال الشتا في الفاتحيه. فرحاتي هنايا، هي كاينه الشتا. ها التبروري، والله العظيم الى التبروري تيطيح. يا الله، شكرا شكرا يا الله. فرحه ديال الشتا، فرحه الحمد لله ديال العيد ما كاينش. والحمد لله والشكر لملكنا، يا ربي تشافيه وتعافيه يا ربي. وغنانا سيدي ربي وترفحنا. شوف بارك الله، الكنز والفرص، الدقيق، ها الخضره، الجلبانه، الزيتون، زيت العود. ها انت بارك الله، شوف، الحمد لله سيدي ربي، ها ها ها. والحمد لله اخويا، راه حنا ما شفناش الزيت العود هذا العام وما ذقناش. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. عطرنا المغرب تبارك الله، وهي اللي بدات الحبيبات، الحبيبات، الحباب التخ. ايه هي الخيرية، هذا هو الخير تبارك الله، والله يرحمنا. الله على خير خوتي الله. الحمد لله، واحد الفرحة كبيرة مع هاد الامطار ديال عطانا مولانا في هاد العواشر. اللهم لك الحمد، الحمد لله كنفرحوا وهاد الطبيعة والحمد لله كل شيء منور. والطاخ ربي الحبيب والطاخ، الخير د مولانا يا ربي الحبيب، الخير د مولانا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللي خلقنا ما يضيعنا. الحمد لله على هذا الخير اللي خلقنا وما عمرو ضيعنا. والله الحمد لله، والله الا عام زين هذا. الملك حيد العيد، لا طول لنا في عمره. امين. ولا غتولي 200 الشتا ما زاكياش. الله يشافيه لينا ويطول عمره يا ربي. وتبارك الله خير كثير تبارك الله، والذهب ابوك يطيح من سما الذهب، واللهم لك الحمد. والصنداله مشات. الناس زرق على السراغ، نهار شبعوا الشتا، الحمد لله. تبارك الله تبارك الله، من الصباح وهي كتصب. تبارك الله، غادي ناكلوا اخوتي الزيت ديال القلعه. ها رحنا، شوف تبارك الله تبارك الله تبارك الله تبارك الله، كل شيء عند الله قريب. ها شوف هادشي، ها رانا قدام، نتواجدوا قدام وادي سوف. ها هو تفرج. تبارك الله خوتي عمر. وشوفوا سبحان الله العظيم، هذا الشيء هو اللي سبات. تبارك الله الزرع كان موحش موحش، باغي عا يخرج مسكين. شوف عاد الشيء تبارك الله، ها الخطوطه خرجوا، ها الخضار الحمد لله غيولي. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله. اول عام من الاعوام اللي دازت على هذا المغرب حبيب تتهاطل الامطار البركه، وما يبقاوش يقولوا لينا الجفاف ويزيدوا في الزيت العود ويزيدوا، ما بقاوش يتحججوا. نعم. بالجفاف. والخوت غير تسناو نشوفوا ان شاء الله الشتا كاينه، كلشي غير خاص. مطيشه غتعود دايرة 40، بطاطا غتعود دايرة درهم ونص، خيزو 30 ريال. ومن فمك ربي اخويا وكثر الخير في البلاد ان شاء الله. الخضاره هربوا، فوا بقات الخضرة بوحدها. ها هي الخضرة ولات فابور. الحمد لله والشكر لله. عام الشرايجم كنشوف اجواء زوينة تبارك الله، الشتيوه تبارك الله، الحامدين الشاكرين. انتم اخوتي شحال زوينة تكون كتعيش في البادية وتكون الخير، تكون الخير والشتيوه، وتكون كتفرج عام الشرايجم. وبارك عليك نتايا وطل غير من الشريج. سبحان الله، في مشهد رائع أسعد ملايين المغاربة اليوم. الأرض شبعات الماء والربيع بدأ يخرج والطبيعة الخضراء بدأت تكسو جبال وسهول المملكة المغربية الشريفة. سبحان الله، كل شيء تغير مع دخول شهر رمضان المبارك وانتهى الجفاف. وهذه الصور من منطقة قلعة السراغنة. طنجة حاليا، طنجة الخيرات ربي. وفي الشمال صبات بزاف اخوتي. والمحمدية تاهي وصبات مزيان. تبارك الله، شلالة أوزود ومنظر خيالي. شوفوا الزيتون تبارك الله، عرفتي شبع ما. الزيتون شبع ما تبارك الله، اللهم بارك وزد في ذلك. هنا في النواحي ديال قلعة السراغنة الحمد لله تبارك الله، راه طاحت الشتا وروات الارض شبعات ما الحمد لله، والزيتون شبع ما والفلاحة شبعات ما، اللهم بارك وزد في ذلك. البلاصة ديال خوت راه جات بين ورقي والصهريج، تبارك الله راه روات الحمد لله، الحمد لله على الخير هذا. شوف سبحان الله العظيم، كما كيقولوا راه ساعة مع الغني كتغني، الحمد لله. والله الا هادشي كيفرح بزاف هاد الزيت. وزرعنا معطلين اخواني الكرام، زرعنا حنا الاخرين، حنا الاخرين دخلنا القسم اخواني الكرام، ولكن ربي سبحانه وتعالى قاد بالفضل ديالو وبالمن ديالو اخواني الكرام، الحمد لله الامور جاية مزيان، راه فجات الاجواء، راه النفسية تصلحات اخواني الكرام، والنفسية خضارت. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. تبارك الله تبارك الله، صلينا التراويح تبارك الله، خرجنا حتى شوف تبارك الله شو نمشيو تبارك. والخوت ما لاحظتوا سبحان الله العظيم، غير جا رمضان عمرو الجوامع تسدوا البيران والشتايا تجي ما بقاتش كطيح في البحر. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. تبارك الله الاخوان، ذهب ذهب ابا الذهب، والله خويا لا الذهب بالله العظيم، وحق الله العظيم الاخوان لا الذهب كيطيح من السماء، الحمد لله والشكر لله الاخوان، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. هذا راه اكثر من الذهب، وجعلنا من الماء كل شيء حي.